بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. أنا النقيب شادي بركات من مرتبات الفرقة 24 الفوج 96 دفاع جوي، أعلن انشقاقي عن الأسد، عن جيش الأسدي الخائن، وانضمامي لصفوف الجيش السوري الحر، وأعلن عن تشكيل لواء درع عنانو في منطقة كفر تخاريم وما حولها، ويتألف من كتيبة شهداء كفر تخاريم، وكتيبة الشهيد أبو حمزي، كتيبة جند سيدنا محمد في سلقين، وكتيبة تحرير الشمال في أرمناز. والله ولي التوفيق، ونقسم أن نثأر لديننا ولكل حرمة انتهكت على أرض سوريا الحبيبة. والله على ما نقول شهيد. تكبير الله أكبر. تكبير الله أكبر.